السلام عليكم. دونك اليوم غادي نعمل واحد الفيديو اللي غادي نحاول انني ندير فيه واحد الخلاصه ديال اجوبه مجموعه ديال التساؤلات اللي كانت عندكم مؤخرا عبر الصفحه الرسميه ديال يات اكاديمي، الاكاديميه الدوليه للطيران والسياحه، واللي كانت جات من بعد اننا نشرنا واحد المنشور اللي كنتكلموا فيه على الاجراءات اللي غادي تواكب الدخول الدراسي ديال 2020 2021. يعني في المجمل التساؤلات كانت كتراوح ما بين شنو هو الشروط اللي كتخول واحد تلميذه ولا تلميذه في المغرب انه يولج لعالم الطيران، يولج واحد شركه طيران مغربيه او لا اجنبيه، وحاجه اخرى شنو هو الشروط القانونيه نوطامون لو سي اس اس. غادي نحاول نجاوب على هذه الاسئله كلها في واحد تقريبا ثلاثه النقاط. الحاجه الاولى هو انه الولوج لشركات الطيران المغربيه، بمعنى ملي كنتكلموا على ان كومباني ايريان دو دروا ماروكان، بمعنى خاضعه للقانون المغربي. الولوج لهذه المهنه هذه ديال الطيران ديال مضيف ولا مضيفه الطائره هو ستان ميتي ريغلومونتي، مهنه منظمه. شنو كنعنيو بها؟ انه خاضعه للقانون اللي كتوضعوا المديريه العامه ديال الطيران المدني في المغرب، لا دي اس سي، لا ديريكسيون دو لايرونوتيك سيفيل، اللي تابعه لوزاره النقل في المغرب. Alors, l'exigence réglementaire, كتبدا بلا بريباراسيون ديال سو كون ابل لو سي اس اس، لو سيرتيفيكا دو سيكوريتي و سوفتاج، شهاده السلامه والانقاذ، وكتكمل بلي زيبروف ديال لو سي اس اس، الامتحانات الرسميه الوطنيه ديال لو سي اس اس، اللي كتخول اي طالب واي طالبه انه ان فوا مغربي انه ان فوا كياخذ هذا لو سي اس اس كيخولوا انه يولج لشركه الطيران اللي هي شركه طيران مغربيه. شنو هو لو سي اس اس وكيفاش كيتنظم؟ اولا كيفاش كنوجدوه؟ باش كنوجدوا لو سي اس اس في المغرب عندنا جوج ديال لي زوبسيون، عندنا جوج ديال الاحتمالات. الاحتمال الاول وهو انه كيكون داخل في واحد الاطار، واحد البرنامج ديال التكوين ديال فورماسيون ديبلومونت اون جينيرال، اللي كتكون فورماسيون ديبلومونت دو 2 ans pour préparer le diplôme ديال اما ديال لو تكنيسيان او لا ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي. منها كتكون واحد مجموعه المدارس اللي كتدخل هاد البرنامج او لي موديول اللي خاصين بالطيران، اللي خاصين بالضبط بالسلامه وبالاسعافات الاوليه اللي مطلوبه في لو سي اس اس، انها كتكون داخله في المنظومه ديال البرامج ديالها ككل. بالتالي فخلال هذيك العامين ديال الدراسه يا اما ديال تكنيسيان او لا تكنيسيان سبيسياليزي، كيكون عند الطالب الوقت انه يوجد هاد لي زيبروف، انه يوجد هاد التكوين هذا، وبالتالي غادي يوجد الامتحانات لي زيبروف ديال لو سي اس اس. وكاين الحاله الثانيه وهو انه كاين بعض الطلبه اللي كيبغي يختصر الوقت، ما عندوش ما عندوش الغرض بلو ديبلوم، انه ربما ديجا عنده ان ديبلوم كالكو بار، عنده ان ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي، ولا عنده ان ليسانس، ولا عنده اوتر شوز، وبالتالي فاللي كيهمه هو انه يوجد ديريكتومون لو سي اس اس. وبالتالي فهنا كاين اوسي دي زوفر ديال بعض ماشي مدارس وانما دي سونتر دو فورماسيون اللي كي بروبوزي وي بروبوز une sorte de formation اللي كتكون سبيسيفيك ديديي فقط لهاد شهاده السلامه والانقاذ لو سي اس اس. داكو حتى بعض المدارس كتقترح ضمن المخططات ديالها لا فورماسيون ديبلومونت اي لا فورماسيون سيرتيفيونت. من كيبقى عند الطالب هو الاختيار، الا عنده الغرض بان ديبلوم راه كيدير الدبلوم، كيدير لو سي اس اس في اطار لا فورماسيون ديبلومونت، والا عنده الغرض فقط بلو سي اس اس كسيرتيفيكا فممكن يمشي ديريكتومون لوبسيون نيميرو 2 اللي كيمشي فيها ديريكتومون لو سي اس اس. إن فوا كنكملوا هذا التكوين هذا، شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا اننا غادي نتوجهوا للامتحان ديال لو سي اس اس. بطبيعه الحال الامتحان ديال لو سي اس اس ولا لي زيبروف دو سي اس اس كيكونوا سي ليتا، سي لا ديريكسيون دايرونوتيك سيفيل ماروكان اللي كتعلن عليهم اون جينيرال تيكونوا ما بين 2 حتى 3 ديال الدورات في العام، داكور، وكتعلن عليهم في الاوقات ديالهم باش كومسا حتى دوك الناس المترشحين كيبداو عن سوفيزامون على لافونس كيبداو التهيئ ديالهم لانهم يمشيو يدوزوا هذوك لي زيبروف. شنو كيكون في هاد لي زيبروف؟ كيكون فيهم لا بغينا نقولوا جانب نظري وجانب تطبيقي، مع واحد المساله الوسط اللي هي لا ناتاسيون. جانب نظري وهو اي حاجه عندها علاقه بداك الشيء اللي قرا الطالب في المدرسه اللي كيتعلق بالجانب النظري ديال المهنه، اللي هي كما قلنا اونكور اون فوا جو لي رابيل السلامه والاسعافات الاوليه اللي عندها علاقه بالطيران. الجانب الثاني اللي هو اللي داخل في الامتحان وهو لا ناتاسيون، والجانب الثالث هو الجانب التطبيقي. كيفاش كيكون هذا لو باركور هذا؟ ان فوا كندوزو الامتحان النظري ف il faut absolument le réussir، حيت ملي ما كان الا نجحنا ملي كنجحوا في الجانب النظري كندوزو مباشره
لا ناتاسيون ومن لا ناتاسيون حتى هي خص ننجحوا فيها اون فوا كان اون ريوسي لي زيبروف دو لا ناتاسيون اللي فيهم واحد 50 متر دو ناج ليبر سباحه حره كندوزو مباشره للجانب التطبيقي لان هذا واحد السلسله ديال لي زيبروف اللي كنمشيو فيها بالترتيب وحده كتدينا للاخرى داكوغ غير الاشاره فالانسان اللي ما كينجحش في الجانب النظري فما يمكنلوش يمشي بعيد كيتسنى حتى الدوره المقبله باش عاوتاني يقدم الطلب ديالو باش يمكن عاوتاني يدوز سميتو ونفس الشيء بالنسبه للانسان اللي ما كينجحش في لا ناتاسيون فما يمكنلوش يمشي للجانب التطبيقي اللي هو مانيوال يعني كيفاش اللي كيطلب منك الفورماتور بلوتو ليكزاميناتور كيفاش تتعامل مع لا بوتي دوكسيجين مع ليكستانكتور دو فو كيفاش تطفي العافيه كيفاش دير فات المساج كاردياك الانعاش القلبي الرئوي يعني كيفاش تطفي العافيه كما قلنا كيفاش ممكن ايفالوي دون ان انفيرونمون فيه لا فومي فيه الدخان يعني جميع المسائل اللي عندها علاقه بالسلامه ولكن في الجانب التطبيقي دونك هنا ملي ما كنجحوش في هذاك ليكزامان ديال لا ناتاسيون كنتسناو عاوتاني الدوره الثانيه غير فقط الخاصيه في هذه المره هذه ملي ما كنجحوش في لا ناتاسيون ما كنقدروش نمشيو للجانب التطبيقي الاخر ولكن ملي كنتسناو الدوره المقبله ما كنعاودوش المسائل اللي هي نظريه كنمشيو نبداو ديراكتومون بلا بارتي ناتاسيون داكم مفهوم الا عندكم شي تساؤل ما فهموش هذه المساله هذه ممكن تخليوها في هذا ممكن نعاود نرجع ليها مره اخرى ان شاء الله الوغ اولا ممكن نديرها كتابيا في لي كومونتير دونك maintenant ربحنا نجحنا في هذا لو سي اس اس خدينا الشهاده ديالنا اللي هي ان بابيي اللي فيه لو سي اس اس شنو كيبقى لنا لا فاليداسيون ديال لو سي اس اس لا فاليداسيون ديالو اولا كيفاش كتكون هذا فاليداسيون كتكون بجانب تطبيقي ولكن هذه المره هذه داخل الطائره بما انه يمكننا نديروا لا فاليداسيون ما كنعتبروا هذاك لو سي اس اس فاليد الا ملي كنديروا واحد بالضبط 60 ساعه 60 اور دو فول داكوغ اللي كتكون بطبيعه الحال مع شركه الطيران بطبيعه الحال شركه الطيران المغربيه اللي كنطيروا معها وكنجمعوا يكون عندنا واحد لو كارني دو فول اللي كنجمعوا فيه الساعات ديال الرحلات ديالنا لو كومول ديالنا اللي هو 60 ساعه كيخولنا اننا بطبيعه الحال تيكون سويفي دان اكزامان في داخل الطائره امتحان داخل الطائره اللي في هذاك الفتره كلها ديال 60 ساعه ما كيكونش عند الطالب او عند ستاجير متدرب ما كيكونش عنده واحد الدور يعني رسمي في الطياره كيكون فقط متدرب ملاحظ يقدر بطبيعه الحال يعني يلمس بعض البيبان الماتيريال وهذا الشيء هذا ولكن تحت الاشراف ديال لو شيف دو كابين اكزاميناتور لو سي سي داكوغ يعني كل شيء كيدار تحت الاشراف ديال هذا ليكزاميناتور هذو اون فوا كتكمل هذه المرحله هذه في هذاك الوقيته كنعتبروا انه الطالب ولا عنده سكون ابل ان سي اس اس فاليد اللي هو اللي غادي يخولوا انه il peut postuler pour une compagnie aérienne de droit marocain شكون هما لي كومباني aériennes دو droit marocain في المغرب هما الخطوط الملكيه المغربيه والخطوط الملكيه المغربيه غام اكسبريس اللي هي الفرع ديال الخطوط الملكيه المغربيه اللي كيعمل فقط الرحلات الداخليه والعربيه للطيران المغرب جنسيست على هذه المساله حيت عندنا في المغرب اكيد العربيه للطيران ولكن هذا الفرع المغربي بالتالي فهي شركه مغربيه ولو انها فرع ديال شركه الطيران اغابيا العربيه اللي كتوجد في الشركه في الامارات العربيه المتحده ولكن راها شركه مغربيه يعني عندها نفس لي زيكزيجونس بحال شركه ديال الخطوط الملكيه المغربيه داكوغ دونك هذا بالنسبه للمغرب بالنسبه مثلا ماتنون الاخرين دول الخليج حتى هي دول اللي كتجي كدير لو ريكروتمون ديالها التوظيف الحملات ديال التوظيف كديرها في المغرب ولكن لو سي اس اس ما كطلبش لو سي اس اس لانه ليكزيجونس ديالها نيميرو 1 بالنسبه للمغرب هو انه الطالب المترشح يكون عنده مستوى جيد في اللغه الانجليزيه هذه الاولى علاش لانه اون فوا هذاك الطالب ولا الطالبه غادي ينجح في هذاك الامتحان كيمشي للدوله اللي غادي يمشي يخدم فيها البلد اللي غادي يخدم فيه يا اما في اميريتس او في قطر ايرويز ولا في اتحاد ايرويز الوغ اون فوا تيكون سور بلاص هنا كيدوز هذاك لا فورماسيون وكي بطبيعه الحال كتكون سويفي لين ايفالواسيون يعني امتحان اللي تقريبا كيشبه لو سي اس اس ولكن كيكون باللغه الانجليزيه وكيكون في هذاك البلد اللي غادي يمشي يخدم فيه الطالب المترشح داكوغ الوغ هنا بطبيعه الحال كيكون نقدروا نقولوا انه لو هانديكاب وهو انه في حاله الى الانسان ما نجحش في هذا الامتحان الوغ هو ديجا تنقل لهذيك البلاد فتيكون الاحتمال للاسف انه يرجع للبلاد ديالو وبالتالي فمهم انه انا كنعتبر شخصيا لو سي اس اس حاجه مهمه لانها كتخولك يا اما كتخدم به في شركه مغربيه يا اما في حاله الا خدمتي في شركه يعني في ديال لي بي دو غولف تيكون ديجا عندك ان باك جراوند كيكون عندك ديجا واحد المجموعه ديال لي كونيسونس داكوغ وبالتالي فكيبقى فقط هذيك الساعه ملي كدير لا فورماسيون كيبقى فقط اللغه اللي كتختار فيها كتكون ديجا عندك لا فورماسيون فرونسي وكدير وكتكون مام عندك بون بارتي ديال لا فورماسيون اون انجلي بطبيعه الحال في المدارس اللي كتكون كدير لا فورماسيون ديبلومونت داكوغ وبالتالي فكيبقى مساله فقط مساله لغه الانسان ممكن يحول هذاك لي كونيسونس ديالو من اللغه الفرنسيه للغه الانجليزيه بواحد السلاسه
هذا بالنسبه لي كومباني ايريان ديال لي بي دو غولف. بالنسبه ماتنون لي كومباني اوروبيان عندنا سي فري عندنا في المغرب يعني جو كوا كنظن كاين شي معاهد اللي كيبروبوزيو لو سي سي ا لو سكون ابل لو كابين كرو اتيستيشن اللي هو ليكيفالون ديال لو سي اس اس بالنسبه لاوروبا. غير المساله اللي خص الانسان يبدا يعرفها انه لو فات ان يكون عندك لو سي سي ا تو بريباري لو سي سي ا في المغرب ما كيخولكش سيستيماتيكمون انك تخدم في شركه اوروبيه مثلا في بلاد بحال فرنسا ولا اسبانيا ولا في المانيا مثلا داكور مع اير فرانس ولا مع ايبيريا ولا مع لوفتانزا، لانه ضروري انه الانسان قبل ما يكون عنده اولا هذيك الشهاده فيك يكون عنده دابور لا بروميير اكزيجونس هو انه يكون عنده دابور الحق اقامه في الشغل في هذيك البلاد. وبالتالي فهذا فقط كوم بريكوسيون ابخوندر قبل ما كنديروا هذه. الا بغينا نديروا هذه الشهاده هذه يكون عندنا كمشروع مستقبلي اننا نكون عندنا اقامه في هذيك البلاد اللي غادي نمشيو ليها لاوروبا. دونك هذا باختصار حاولت انني نلخص يعني جواب على هذه المجموعه الاسئله. كاين اسئله اخرى طرحت غادي نرجع لها ان شاء الله من بعد. وفي انتظار ذلك كنشكركم على الاهتمام ديالكم، على الاسئله ديالكم والتفاعل ديالكم، والى اللقاء ان شاء الله في نوتر توك مع يات اكاديمي والأكاديمية الدولية للطيران والسياحة. شكرا ومع السلامة.